مساء الخير. الفيديو ده في دقيقتين بس هنتكلم فيه عن ازاي الزعل بيأثر على المناعة. اتكلمت معاكم قبل كده ان الزعل كتير بيسبب روماتويد وكتير بيسبب امراض مناعية، وكل الامراض المناعية بتزيد مع الزعل. وفي كذا حكاية هحكيها لكم بسرعة. الحكاية الاولانية ان في يوم من الايام جات لي واحدة قالت لي انا بدأ عندي الروماتويد من 7 سنين بالظبط. ازاي بدأ؟ بعد اخويا ما توفى بشهر. اخوها توفى بعد شهر بالظبط ظهرت اعراض الروماتويد وفضل قاعد معاها. الروماتويد فضل قاعد معاها في حالة هادية ومعقول. بعدها ب7 سنين حصل وفاة لحالة تانية قريبتها عزيزة عليها. قام حصل زعل شديد، المرض نشط جدا. يبقى إذن من الحالة دي، وطبعا في حالات تانية كتير بس دي بضربها لكم كمثال، إن زعل لفترة ممكن يبدأ الروماتويد، وزعل تاني ممكن يزود الروماتويد. المثال التاني اللي أنا حكيته قبل كده في حلقة من الحلقات وعايز أقوله لكم، إن جات لي مريضة الروماتويد عندها شديد جدا جدا. كل ما نديلها أدوية ما تتحسنش، كل ما نديلها أدوية ما تتحسنش، لحد ما قلت لها خلاص انت كده لازم تاخدي علاج بيولوجي لان مفاصلك هتبوظ. كل الادويه خلاص مش جايبه نتيجه معاكي ولازم تاخدي بيولوجي. غابت فتره 4 شهور 5 شهور وفجاه رجعت كويسه جدا. فقلت لها انت خدتي البيولوجي؟ قالت لي لا ما خدتش. قلت لها امال اتحسنتي ازاي؟ يعني انت المفروض كنت محتاجه بيولوجي يوم ما شفتك اخر مره. جوزها كان قاعد قال لي اللي حصل ان احنا الفتره اللي فاتت كنا في مشاكل كبيره جدا، فعشان كده ما كانتش بتتحسن. اول ما اتصالحنا والمشاكل هديت وما عادش في مشاكل الحاله اتحسنت وبقت كويسه. قلت له خلاص خلي بالك منها وما تعملش مشاكل كتير عشان المشاكل هتكلفك كتير، لو اتخانقتوا تاني هتحتاج علاج بيولوجي وهيكلفك كتير. خلاص. انا حاليا بشارك في مؤتمر طبي، وكنت بتكلم مع الاطباء في الحاله دي وفي الحالات الكتير اللي بتبدأ من الزعل. فأحد الزملاء الأطباء كان بيحكي إن كان عنده برضه مريض قاعد في البلكونة بتاعته، شاف قدامه حادثة لواحد خبطته عربية قدامه واتنطر ووقع ومات وحاجة كده. بعدها بكام يوم ظهر عنده روماتويد وفضل قاعد معاه. فالحكاية دي متكررة جدا، إن الزعل الشديد ممكن يبدأ الروماتويد. الزعل الشديد بيأثر على المناعة بشكل كبير. الزعل ممكن يجيب لحد القلب، ممكن يجيب الضغط، ممكن يجيب السكر. لكن عشان انا بتكلم في مجال تخصصي، الزعل الشديد ممكن يجيب كل الامراض المناعية بداية من الروماتويد. فنحافظ على نفسنا، نتجنب الزعل، اللي حوالينا يحاولوا يتفهموا طبيعة حالتنا، واحنا نحاول على قد ما نقدر ما ناخدش الحاجة على اعصابنا، لان الزعل هيضرنا. خلوا بالكم من نفسكم. الفيديو ده بس انا عامله عشان الموضوع ده، وبعد كده هيبقى في فيديوهات تانية اللي جاوب فيها على الاسئلة بتاعتكم. اشوفكم على خير. باي باي.